مساء الخير على حضراتكم، بجدد ليكم التحية مرة تانية. حالة الحقيقة من الجدل أثارها مسلسل تحت الوصاية اللي قامت ببطولته الفنانة الكبيرة منى زكي، وجسدت معاناة الأم اللي هي بقى بتبحث عن أطفالها وعن حقهم، وبتطالب بنقل الوصاية المالية لأطفالها والولاية التعليمية وغيره وغيره. فهل الحقيقة الوصاية المالية والولاية التعليمية حق الأم ولا لأ؟ ولو أصبحت حق، إيه هي تداعيات هذا الحق؟ خلونا نناقش الموضوع واحنا مش قانونيين، لكن معايا المتخصصين اللي يناقشوه من كافه الجوانب في خط احمر النهارده، وهيكون تحت عنوان الغام تحت الوصايه، ولايه المراه على الاطفال هل تشعل الفتنه؟ ده كان عنوان الحقيقه لمقال او لتصريح صحفي لاحد ضيوفي في الاستوديو، الاستاذ محمد مزار المحامي بالنقد. خلونا نرحب بيه. اهلا بيك يا استاذ محمد. اهلا وسهلا بحضرتك يا استاذ محمد. منورني. الله يخليك. معايا كمان الاستاذ ايمن محفوظ المحامي بالنقد. خلونا نرحب بيه. اهلا بيه. اهلا بيك يا محمد بيك. معايا كمان الاستاذه نيفين وجيه المحاميه. خلونا نرحب بيها. اهلا بيك يا استاذه نيفين. اهلا بيك يا استاذ محمد. منوره. بنورك. انت بقى الجانب النسائي هنا النهارده بقى، فيكون صوتك عالي بقى. احنا بس بنكون فير بقدر الامكان، لازم نكون عندنا عدل من ناحيه الراجل ومن ناحيه الست. البعض بيشوف انه اتمنى ده احنا بدانا مشاكل ما عملناش حاجه لسه، بدانا مشاكل. البعض بيشوف ان ولايه المراه هتشعل فتنه كبيره. بتتفق مع الكلام ده؟ لا طبعا، ليه بتشعل فتنه دي؟ طب ما الحضانه ليها، وقانون الاسره بيقول الحضانه ليها، والشريعه بتقول الحضانه، ده الصحه النفسيه للطفل بتقول ان الحضانه ليها. ليه؟ بالعكس، ده لازم يبقى معاها ولايه ولازم يبقى معاها وصايه، ما هي اللي مسؤوله عنهم. ده يعني اقول لحضرتك ايه، اقول لك لما تيجي تقول الحضانه للام وترجع تقول ما ينفعش تديها ولايه ووصايه، يبقى انت بتعكس نفسك. احنا بنمشي في طريقين عكس بعض. نرجع نقول الصحه النفسيه بتقول ان الحضانه لازم تبقى للام، ونرجع نقول ايه، لا ما ينفعش لا نديها ولايه تعليميه ولا نديها وصايه على الاطفال. طب ايه الضرر في ان هي تاخد وصايه على الاطفال؟ بالعكس، ده هي اللي بتدافع عن حق الصغار، وهي اللي بتعول الصغار، وهي اللي بتخلي بالها من الصغار، هي اللي بتطلع الدكتور وبتطلع المهندس. ليه ما نديهاش وصايه وليه ما نديهاش ولايه؟ انا مش فاهمه بصراحه. هي اللي بتخلص كل الورق في المدارس، وهي اللي المسؤوله عن الولاد في المدارس. ليه انا تكون الام بتعمل كل حاجه في المدرسه وبتعمل كل حاجه للولاد، ونيجي بعد كده نرجع نقول لها ايه، لا معلش عايزين الاب ببطاقته، يا الا عايزين ولايه تعليميه، يا الا عايزين العم لان هو اخو الاب والاسم زي الاسم. فهنا هنقدر نعمل لك الاجراءات القانونيه اللي احنا اروح المفروض للاستاذ تتعمل. ايمن. يا استاذ ايمن، رايك ايه في كلام استاذ نيفين؟ وهل فعلا في الغام مفخخه ممكن نتفاجئ بيها لو انتقلت الولايه للمراه او الوصايه بعد الرجل؟ اولا انا عايز ابدا كلامي ان انا اقول لحضرتك كل سنه وانت طيب، يعني رغم انها جت متاخره، لكن عايزين نبدا حوارنا بان احنا نقول ان الست واخده كل حاجه. رايك ايه الاول في كلام استاذ نيفين؟ ايوه، ما انا بقول اهو، عايز تاخد كل حاجه. الست عايزه تاخد كل حاجه، تاخد الحضانه وتاخد الولايه التعليميه اللي هي خطيره جدا. الوصايه احنا بنتفق نوعا ما في ان الوصايه على المال بتكون للام، لان ده في حاله وفاه الاب بتكون في المقام الاول المهمه دي موكله للجد او العم. بيقول الجد او العم. فالزوجه بعد ما يموت جوزها بتروح تتقدم ان هي تعمل طلب قرار وصايه، فتفاجأ ان لازم يكون موجود الجد. ساعات كتيره جدا الجد بيساوم الام على ثروه ابنه المتوفي وبيطلب طلبات خياليه عشان يتنازل عن الوصايه، وساعات بيكون الجد ما هوش هو الجدير بانه يكون هو اللي يحافظ على. ولا الجد مؤتمن ولا الام مؤتمنه، لانها لو هتديله هيبتزها، تسمح ان هو يبتزها، اذا هي نفسها هتاخد من حق اولادها. طب ما ممكن تكون مضطره. لا مضطره. يعني احنا في حاله المسلسل لما كان هو عايز يطلع مضطره تساومه علشان حق الولاد، هي عايزه تربي. يعني احنا في المسلسل مضطر يخالف القانون. طب هتعمل ايه؟ طب ما احنا هنا في المسلسل القانون محتاج تعديل هنا، وان لازم الوصايه تكون للام في حاله وفاه الاب، مش للجد ولا للعم، لان هي اقدر برعايه واكتر حد هيبقى مؤتمن على اولاده هي الام. لكن الولايه التعليميه هنا خطيره جدا يا استاذ محمد. ايه الخطر؟ خطيره جدا. إيه الخطر؟ لانها بتستخدم كورقه ضغط على الزوج. الولايه التعليميه اصلا حق للاب، حق للاب. هو اللي يقدر يحدد نوع التعليم، هو اللي يقدر ينقل ولاده للمدرسه. ليه الزوجه او المطلقه بتحاول تطفي على نفسها
اعباء كتيره جدا هي في حل عنها. الاب هو اللي يحدد تعليم ولاده. طب انا عندي حاله وكمان- عايزه اتكلم فيها. الاب والام طب أنا كويسين فاهم. جدا، والعلاقه الزوجيه أنا علاقه فاهم. كويسه جدا، وهو عايش بره مصر، هو عايش بره البلد، وهي محتاجه تنقل الولاد من مدرسه لمدرسه. تخيل تقدر سهله تعمل جدا ايه؟ يا استاذه محميه. ده طب راحت ممكن- عملت ولايه ممكن تعليميه، بتوكيل. راحت ممكن عملت لا يا بتوكيل. فندم، وبعدين راحت هقول عملت لحضرتك على ولاية شرط تعليمية، مهم، وقعدنا شرط مهم نثبت في الولايه للقاضي ان التعليميه. الزوج بره البلد والله أستاذة يا العلاقه محمية. كويسه جدا، والزوج بره البلد هي بس عايزه تنقل عشان الولاد. تقبل الولايه وهو- التعليميه يا استاذه لازم يكون هناك يا اما طلاق يا اما هناك شقاق او في قضايا مرفوعه. والغالب الأعم طلاق. فالزوجه لما تكون عايزه تلوي دراع الزوج ولن تقبل الولايه التعليميه حتى يتم الطلاق. خلونا لا، نروح وممكن للاستاذ يكون في محمد خلافات نزار. تقبل هقول لك الولاية مواد التعليمية. القانون دلوقتي. استاذ محمد، انت قلت في تصريح صحفي ليك ان العمل الدرامي ان يعني للمطالبه بالولايه على مال القاصر، انا هقراه لك زي ما انت قلته. تقييمه قانونا يتطلب الاشاره لعده امور استطاع العمل تجسيدها بنوع من الشيطنه للجد، واتخذ يعني هذه الحاله الفرديه كمقياس للتعميم. تمام. طيب خليني اقول لك يا استاذ محمد، بس اسمح لي في البدايه اقول لك ان انا ليس ضد ان يتناول او ان يكون الخطاب الدرامي متسعا لقطاعات نسويه هي في الغالب تمثل نصف المجتمع، لا يمكن الاستغناء عنها. ولكن اللي يظهر لي العمل على فكره ان ما يصلح لك لابد ان يصلح لها، ده اللي بيتخالف مع المنظور اللي انا شايفه. استاذ محمد، لا يمكن ان تقاس القوانين على فكره نوع من الاستثناء على حاله فرديه. انا ممكن اجسد لحضرتك عمل يظهر الام بنوع من الاستهتار، نوع من المجون، نوع من الغير اخلاقي. ام ممكن تقيم حفلات رقص باموال القصر، ممكن تسهر مع اصدقائها في نوادي. فلو انا اظهرت العمل بهذا المنظور وبهذا النطاق وبهذا الحيز، حضرتك هقول الوصايه ما تروحلهاش، هتقول لا يمكن حاجة. ان تنتقل اليها. فلا يمكن ان تقاس القوانين بحالات فرديه تؤخذ على محمل الجد، ولا سمعت بقى يا تناقش أستاذ القوانين نبيل؟ من أنا خلال عايز أقول لك ولا يمكن ان تناقش لا، القوانين من اتفضلي خلال رد. ولا يمكن ان تناقش القوانين من خلال خطاب درامي معين. ولكن القوانين تناقش وتعرض على عامه الناس للراي، ويتم وضع آلية معينة بجانب تشريعي يظهر كل الجوانب المظلمة. وأنا في وجهة نظري أن هناك جوانب مظلمة كثيرة في هذا العمل. إذا ارتأينا أن الجد فاسد، أو ارتأينا أن الجد لا يقيم على رعاية شؤون الصغار، ولا يقوم على العمل على إدارة شؤونهم المالية بنوع بتقول يتفق إن هذا مع العدل. العمل شيطني الجد. هو بكل بس تأكيد أنا هو بس شيطان الأول الرجل. يا استاذ محمد محتاجه اقطع كلامك واسالك، انت بتقول هي ما ينفعش تروح ليها الوصايه لان هي ممكن تاخد فلوس الولاد وتعمل انا ما قلتش ما حفلات ينفعش تروح، انا ما قلتش ما ينفعش تروح الوصايه، انا قلت العمل اظهر لي جانب فردي، واظهر لي لا ان انا هو النهارده مش فردي، هو نقدر استاذه نقول نبيل خليني بس نسبة اقول لك على كبيرة. نقطه بسيطه جدا. انا يا جماعه في مجتمع النهارده مؤمن بحق النساء بما لا ينتزع حقوق الرجل. دي اول نقطه. النقطه الثانيه والاهم في الموضوع كله، انا محتاجه اسال سؤال مهم جدا وشيق جدا. انا عندي اب وام بيبقوا عايشين مع بعض، وعندي اب وام بيبقوا منفصلين، وعندي ام بتبقى هي رأس البيت وهي اللي بتصرف على البيت. سامحني بقى، ما انا عندي برضو مسلسل تاني بتاع ياسمين عبد العزيز ظهر لنا حالة سحر، اللي هو استقال من شغله وقاعد ليل ونهار بيتعاطى مخدرات، ومطلوب منها ان هي تشتغل وتجيب فلوس تصرف على البيت، إذن دي حالات وتصرف على الابن فردية. المعاق، وتصرف على الزوج اللي إذن بيضربها أنت بتتفق ويتعدى كده مع عليها. النهارده أستاذ محمد؟ النهارده لا بس لا أنا لا خرجت أنا خرجت بره بس موضوع عايزة أسأل الوصايه. انا عايز بس أنا اشوف ليه الجد. يبقى في نيابه حزبيه ما لمحاسبه أنا الام، لسه في حين هكمل ان لك. في اب ممكن ما هو في يكون نيابه عايش مع حزبيه ايضا اولاده لمحاسبه الجد لسه أو العم. هكمل لك والاب بقى. يا فندم، أنا مش عايز أوصل والاب ما للأب. انا ما قلتش نقطتي. الاب اللي هو بيتعاطى مخدرات، الاب اللي هو بيرمي عياله، ده عايش الاب يا اللي أستاذ، هو زي ما عايش بتكلم في في تحت البيت الوصاية سفيه، النهاردة. مش مسؤول عن ولاده ولا مسؤول عن بيته، أعمل له إيه وهي مضطره. طب يعني اشمعنى انا بحاسب الام؟ انت ليه هنا لا انا مش بتجزأ؟ بحاسب الام، ما انا هي بقول دي لك شايلة النهارده مسؤولية ودي شايلة النهارده في مسؤولية يا قوانين الاحوال فندم. الشخصيه انت ما تجيش تركزي لي تعملي لي سبوت على حاجه معينه. انا النهارده لما تبقى الشقه للزوجه، لما تبقى الولايه التعليميه للزوجه، الشقه مش لما للزوجه، تبقى النفقات الشقه للزوجه. للحاضنه ما هي في حين الحاضنه، انفصالها الحاضنه او يا فندم. ترملها. طب ما الحاضنه ام الولاد، طب يعني هي ماشي، تحضن طب ما لنفسها. هي مش ليها، طب ركزي هي بس معايا. بتديها الشقه خلينا علشان نكمل. هي قويه الولاد. لا تدعي يعني بص حضرتك انا لا، هي انا الشقه لا هي اللي اريد. بتقوي الجميع الحقيقه. لكن هي في حين حاضنة الانفصال للولاد. ماشي يا هي أستاذ. حاضنه. أنا مش عايز فلازم هي- أوصل. أستاذ أيمن لو بقول لك قلنا أهو، الحضانة- أستاذ أيمن بقول لك الأب الاب بره. راجل يا فندم، الاب عشان الاب خاطر راجل، الاب يطلق راجل. او يكون في شقاق بينه وبين زوجته يخسر كل شيء.
لا خلاف على الشريعه، دي شريعه واحنا بنتعامل يعني بالشريعه، شريعة. ولا خلاف على قانون، الشريعه قانون، يا قانون. فندم يا وعندنا فندم، قانون. وقانون إحنا ايضا بنتكلم في يا فندم. والقانون ده هي لما محتاج بتروح تعديل. انا مش عايزه اخرج بره نطاق الحلقه، هي لما بتروح إحنا تخلع خرجناش بره بتخسر نطاق كل الحلقة. حقوقها، ولكن لا تخسر حقوق الصغار. ما تكلمنيش في حقوق الصغار، أستاذة نيفين. هي إيه اللي حاضنه بتخسرها في فاذا هي الخلع يعني؟ بتحتفظ أستاذة بحقوق نيفين، لحظة بس. قولي يا الصغار. ما أستاذ تكلمنيش في حقوق الصغار. بص يا استاذه نيفين، اتفضل يا استاذ محمد. زي ما قلت لحضرتك، انا بستعرض لك الجوانب التي يهدر فيها حق الرجل او لا يهدر فيها بموجب انه نص قانوني، فانا متبع ان انا التزم بيه، تمام، او بنص تشريعي. فانا مش عايز اوصل بالمجتمع ان انا مع فكره التعمق او فكره اكتساب الحقوق ذات السقف المفتوح اللي هي لا تصل الى ما لا نهايه، ان انا اضع الرجل المصري تحت الوصايه. لا أنا قولاً مش مع واحدة. الفكرة دي. انت بتشوف خلي ان بالك. الكلام ده خلي بيضع بالك، الرجل انا مش نفسه مع تحت الفكرة الوصاية. دي. الرجل المصري تحت طبعاً. الوصايه. لا يا فندم، لا طبعا، ازاي لا يا طبعا، استاذ لا يا ايمن؟ طبعا. ازاي يا استاذ ايمن؟ يا فندم، قول لها لما يكون يعني يكون سقف القوانين بتدي حقوق للمرأة بلا حدود، مين قال والمرأة بلا عايزة حدود؟ تاخد كل شيء. لا يا فندم، المرأة دي عمود انت البيت. كنت لسه قلت بداية المرأة كلام دي حضرتك، عمود قلت عايزة البيت. الحضانة احنا ما انكرناش ومسكن إن هي عمود طيب ده عمود البيت. يعني انا لما باجي هتاخد احول كمان الولاية طفل، انا لما التعليمية، اجي ولو احول الراجل مات كمان هتاخدوا الوصاية. انتوا عايزين يا ايه من فندم ما هو الراجل؟ في رحاب الله. طيب ما هنعمل ايه للصغار؟ ما انا طيب ما هو ماشي. حضرتك انتقل الى رحمة الله، ما انا لازم تجيني طيب. انت يعني يا استاذه نبيل، القانون بتاع الرائع يعني والمزاج. لا يضع يا فندم. القانون لا يضع الوصايه حق للام حفاظا على حقوق الصغار، مين قال ان هي هتقدر حق الصغار يا ومنها استاذ محمد؟ مثلا في حال زواجها من شخص اخر. طب ماشي، طب ما هي ممكن تتزوج من انشغالها شخص. عنهم، تبديد اموالهم، تبذيرها وهو بما لا يعود الجد مش بالنفع. هيبذرها، الجد والجد هو- مش الجد طب غالبا احنا بيبقى راجل مسن يعني. غير ما هو صالح بقى برضه لهذه دي نفس المهمة. النقطة اللي أنا غير عايزة صالح. أتكلم. غير يا أستاذ صالح. أيمن، وفي أغلب مش الأحوال- هقطع ما تقاطعنيش. أغلب النقطة الأحوال. اللي لا، أنا بأكد عايزة كلامي. أتكلم ده أنا فيها بأكد كلامي. إن هو راجل الجد غير صالح غير راجل صالح غني. للأداء لازم هذه لا. المهمة الشاقة. طب لحظه يا استاذ ايمن، لحظه يا استاذ ليه ايمن. غير صالح؟ هقول لك غير صالح. كبير في السن يا أولا، فندم ده ضد مش الشريعة، مدرك ده الراجل ضد الكبير في السن. خلقة ربنا. يعني ايه ضد خلقة ربنا؟ الراجل يعني الكبير في السن هيبدد الفلوس في ايه؟ يا فندم ما هو كبير في السن، هو ممكن يكون لا مش يتميز مهم. بالعقل. ده احنا مش بنتكلم على عاقل. الأمين. هو رد مش يا عاقل. أستاذ بص يا استاذ محمد. محمد، بص يا استاذ محمد، النهارده القانون حط ضمانات. النهارده الام النهارده ولو الجد وصي، والجد ده راجل شيطان وبيقوم بتبذير اموال القصر وعدم المحافظه عليها. ايه الاجراء اللي متبع؟ بتقدم بطلب للنيابه الحزبيه بقول فيه ان انا الجد دوت بعزله يتم بعزله. ذلك فورا آه. اذا ثبت للنيابه هيكون العامه ان بدد هناك. قد ايه بقى على بال ما اجي اعزله واحاسبه؟ يكون بدد قد ايه من استاذه مال الصغار؟ استاذه نيفين، حضرتك شغاله في هو يا النيابه أستاذ الحزبيه نيفين، أنا وعارفه أقدر ان أصرف. اجراءات النيابه الحزبيه ما بتاخدش استاذ وقت طويل. حاليا محمد بعد ما اذنك بتاخدش ما وقت، هناك بس لجان. انا على بال ما اكتشف استاذه واثبت نيفين، هناك لجان بتبقى مشرفه على الكلام ده، لا يستطيع احد انه يصرف محمد جنيه لازم يتقدم- الا باذن من اللجنه وبتصريح لازم منها. يتقدم بإذن حصر النيابة للتركه في خلال الحزبية. شهر يا استاذ محمد، شهر. في خلال شهر بيتم حصر التركه ويتم تقديم كشف كامل عن كافه الممتلكات للمتوفي الى رحمه الله، وبناء على هذه الممتلكات النيابه العامه بتعمل جلسات جرد لهذه التركه، ويقدم الريع من الاموال اذا كان هناك عقارات مستاجره او اشياء تدخل ريع على هذا الامر. فكره ان الجد عدم تسليم الاموال ليه وفي محظورات كامله للجد، ان هو اذا كان غير كفء، اذا كان صادر عليه احكام جنائيه لا تنتقل ليه. طب لكن احنا فكره احنا مع الام او ضد ممكن الام. يكون راجل مسن ما يقدرش. كبير في طبعاً. السن يا طب استاذ فندم. ايمن قال لك مش كده. ليه حضرتك ان القانون النهارده خلي اعطاني بالك الوصايه؟ الوصايه قانون أعطاني للجد تعيين ده وصية. الوصاية مفتوح للجد. للعم. يا في استاذ وصاية محمد، مشتركة. الوصايه في للجد دي ضد الطبيعه الانسانيه. طب ما هو قال لك يعني وصاية ايه ضد الطبيعه مشتركة؟ الانسانيه؟ ربنا خلقنا واحنا شباب بنتجوز ونخلف. ليه ده أعز فواحنا الولد في ولد شباب- الولد؟ ليه واحنا يعني؟ شباب ليه؟ يا الحالات بس يا أكمل أستاذ ليه؟ فكرة. ليه؟ ليه؟ واحنا مش في شباب كل ربنا الحالات يا بيدينا أستاذ صغار فبنقدر بيقول لك نقولهم مش في كل عشان الحالات. لما كل نبقى الحالات مسنين أبداً. ممكن الصغار الام تقولنا. تتزوج برضه لكن وتصرف هو اموال كبير في الصغار. السن. هو لا ده بقى يتميز سؤالي. بالعقل. الفيصل بقى لا هنا يتميز بقى، بالعقل. الفيصل هنا المجلس الحزبي او النيابه الحزبيه بترى هي الأقدر. الحارس الامين على اموال القصر، وكون ان ما حد يقدر يبدد اموال القصر او يفرط فيها ده امر صعب جدا في خلال سؤال الرقابه الوصايا الصارمة أولى للمجلس للقصر. سؤال مهم الحزبي. ليك. في اتفضل يا حال فندم. زواج الام بتسقط عنها الحضانه على المحضون نفسه، فازاي عايز تديها الوصايه؟ دي سؤال الوصايه مهم جدا. اداره الاموال ملهاش علاقه باداره الاطفال. يعني الحضانه ممكن بص يا فندم، الست لان هي في حاله زواج الام انا بزنقك اهو بقى، في حاله معاك زواج الام تمام. بتسقط عنها الحضانه. اوكي. حضرتك ازاي باي شكل عايز تديها الوصايه وهي اصلا الحضانه نفسها اتاخدت منها عن النفس. لما اتجوزت، يعني ازاي هتديها وبتروح عن النفس؟ لوالدتها، هي سقطت ولو ما عن عندهاش النفس. والده بتروح لخاله الولاد احنا مش أم عايزين او ام الزوج. نخلط بين مفهوم الحضانه لا وبين ده الوصايه. سؤال مهم. ليه يا استاذ أيوة أيمن؟ طبعا. لا ده هو ليه؟ عن لأن النفس. وهناك الحضانة- من سيخرج لك ويطالب بالوصايه لما تسقط الحضانه. يا فندم بعد اذن حضرتك، الحضانه معناها اداره شؤون الاطفال،
اما الوصايه هي اداره إيه؟ اموال الاطفال. ده ما هي من هي دي شؤون شؤون الاطفال. ما من ضمن الشؤون. الرعايه. رد عليه رد عليه يا الجواز استاذ. مش هيأثر ازاي يا على استاذ الوصاية. ايمن؟ ما لا أنا لا لا زي لا ما لا أنا لا من اختلف حقي معاك أراعيهم، تماما. من لا، حق اراعي فلوسهم. الممسك من حق للصغار أراعي هو القائم فلوسهم. على ما هو هي شؤونهم، نفس ما هي الفكرة. الحاضن ليهم. هي السؤال افرض الاجابه مفيش حد هنا، حاضن الاجابه غيرها. هنا، الاجابه هنا ليه اصلا اسكت افرض. عنها الوصايه او الحضانه في ان هي تتجوز؟ اسكت عنها. كمان. ما يمكن هي طب ما يمكن هي ده إنسانة موضوع صالحة. تاني في منتهى ما الاهميه. يمكن لا هي لا، ده إنسانة موضوع صالحة. مهم ما اللي يمكن قالته هي كلام مهم. اختارت راجل هي بتقول كويس لك هي ومحترم بتقول لك وهيراعي ولادها. ما تتجوز وياخد منها ليه تسكت الحضانه. عنها الحضانة ردك ايه على أصلاً؟ الكلام ده؟ ياخد منها الحضانه ازاي؟ يعني هي بتقول لك تتجوز براحتها، اه لكن ليه اسحب منها الحضانه عشان اتجوزت؟ ردك ايه على الكلام ده؟ والله انا مؤيد ان يكون الزواج، بس انا عايز اقول ايه، ان الزواج لا ده قانونا الزواج حرام، ثواني ده بس. في حديث يعني عن النبي انت صلى الله عليه يعني وسلم. انت ثواني بس موافق؟ أقول أولى به ما لم زوج تنكحوا. ثواني بس اشرح وجهه اختارت نظري. زوج طالما صالح. تزوجت يعني تسقط انت- عنها ثواني يا الحضانة جماعه بمنتهى طب القانون. ادوا ثواني له يا فرصة، جماعة. ادوا له ثواني يا فرصة. جماعة. اتفضل يا سيدي. ماشي. انا شايف ان مجرد الزواج من اجنبي لا يسقط الحضانه. مجرد الزواج من ايه اجنبي يا استاذ ايمن؟ نعم. إلا ليه إذا- ليه رد يا إزاي؟ أستاذ محمد. ازاي؟ الا اذا كان هذا الزواج يؤثر على مصلحه الصغار. ازاي إحنا بقى؟ نعرف ده مخالف إزاي. شرعا. ده القانون بقول لك مش ده إحنا مخالف كده. نعرف شرعا. إزاي. النبي صلى الله عليه القانون وسلم مش قال كده. انت قول يا أستاذ اولى محمد. به ما لم تنكحي، يعني اذا تزوجتي لا يحق لك حضانه الصغير. ايه يا عم ايمن؟ الزواج يعني اصبح مسقط للحضانه بشكل بقوه القانون يا مباشر. عم بقوة ايمن. القانون. طبعا ده طب نص وقوة قانوني. الانسانيه. هو وهل لا لا القانون لا ده لا مش كلمني محتاج؟ قانون لا، دلوقتي، لا، كلمني لا، قانون احنا دلوقتي. بنطالب بتعديل هو ليه سبب بقى. ليه هو وانت سبب ليه؟ محامي؟ إسقاط ليه وانت الحضانة. محامي وانت مش مش بتتكلم عارف الكلام ده؟ بالقانون؟ ايوه عارف طبعا. القانون بيقول بس كده. احنا بنتكلم مجتمعيا قبل ما نتكلم قانونيا. انت بقى بتقول انت عايز بقول ايه؟ القانون ان كذا. مجرد زواجها آه. ما اعتقدش ان هو هيأثر على مصلحه الصغار، والا احنا كده بقى هو الرد عيالي يعيشوا مع الامثل، النبي ليه يا الرد عم؟ الامثل هنا طب نقول وازاي ايه؟ يعيشوا مع الرد النبي؟ الامثل نقول الثقة ايه؟ في الحياة ان ليه انا والظلم الاول الأسرة هنظر ليه؟ النظره خلاص، ما الاولى تتزوج للام. وتسيب بتتجوز الولاد يعني. النظره خلاص، الاولى طب قول إذا يا كانت استاذ محمد، الأم- قول يا إذا استاذ كانت محمد، الأم أم اتفضل كمل صالحة كلامك. بص- انا بص- وهي ضروري عايز أولادها اسمعه. بالنسبه لها في المرتبه بص يا أستاذ الاولى، نبيل. فانا مش هقدر اخاف على الولاد. نقطه من اول السطر. بص يا استاذ محمد، احنا النهارده عندنا احاديث. الحاجه اللي تناولتها الاحاديث او الكتاب السماوي بنصوص قطعيه لا تقبل التاويل، دي ما مفيش فيهاش فيها كلام. كلام. الف ب من ضمنها ده من موضوع اسباب الحضانة. من اسباب سقوطها اذا كانت ارتكبت جريمه مخله بالشرف والامانه، اذا تزوجت باجنبي محرم على الصغار، فخلاص ده امر منتهي النقاش ان هي تسقط عنها فورا بقوه الشرع والقانون. تمام. دي نقطه. فكره بقى السؤال اللي حضرتك طرحته على استاذ ايمن، ان هي لما تسقط عنها الحضانه عن النفس، يعني النهارده من الاولى اذا سقطت عنها حضانه الصغير عن النفس فتسقط عنها عن المال. ليه؟ ده احنا بالظبط. حتى في قضيه النفقه الحاضنه بتنتقل لها النفقه وبتنتقل لها الولايه التعليميه اذا انتقلت اليها الحضانه، لان انا عايز باعتبار ان افهم ايه هي علاقه الحضانه باداره اموال الصغار؟ ده يعني سن إيه؟ يا استاذ إيه ايمن. هي الحضانة؟ ما ذات إيه الشأن يا الفرق استاذ ايمن. بين ما انا هنا التربطة براعي وهنا الاتنين براعي ببعض؟ يا استاذ ايمن. لان ما أنا هنا حضانه براعي. النفس اهم من حضانه دي المال يا مصلحة عم ايمن. الصغار ودي بالظبط. مصلحة حضانة الصغار، النفس ولكن أهم من الأوجه حضانة مختلفة. المال. قد تكون هي الاصلح لاداره شؤون الاموال. لا هي غالبا هي وقد الاصل. تكون هي الأسوأ. غالبا هي اللي الأصل. بيحدد خلي ده مين؟ بالك انا بس اقول لك على اللي حاجه. يحدد ده مين؟ المجلس فكره ان انت المجلس ان الحزب. هي لو تمام. اتجوزت او اترملت، هي لو اتجوزت او اترملت، فكره ان هي لما تتجوز انت تسكت عن ده احجاف. ده احجاف. ما انا عايزه انظر لها هي. انا عايز هنظر اشوف كل للام حاله على يا حده. فندم. انا هنظر لا انا عايزه اعمل قاعده ومن ثم نعمل شواذ القاعده. القاعده اذا كانت هي ام صالحه وبتراعي اولادها وبتخاف عليهم واولادها بالنسبه لها في المرتبه الاولى، اذا انا لا مش هخاف على الصغار. ليه؟ لان هي بالنسبه لها اولادها في المرتبه الاولى، فهي لا تسمح لاجنبي ولا لغير اجنبي ياذوا الصغار. طب ولكن عايزين نسأل اذا سؤال كانت مهم. اصلا وهي ام سؤال وعلى مهم. ذمة طب سؤال الراجل مهم مش الأول في للأستاذ مصلحة محمد. الولاد واذا كانت لا تملك ومش حمايه ناصرة نفسها يا لهم. استاذه نيفين، هنا إيه يا فندم؟ ليه؟ اذا كانت لا تملك حمايه نفسها مع الاجنبي هتملك حمايه الصغار ازاي؟ ليه يا فندم؟ سيء. غير ومجتمع- كاملة ليه يا الأهلية. أستاذ محمد؟ غير ما كاملة بنشوفش- ده ده الستات اثبتت عندنا نجاح في قويين. كل لا، لا، لانه مش بيكون للدرجة هو دي. الوالي بتاعها يعني. يعني انا الوالد اقصد بتاعها ايه؟ يعني مش هتقدر الزوج تستحمل هو حاجة الوالي منه. لزوجته. خلف بتتجوز منها اولاده واحدة. بقى اهم من ولاد مراته. خلف منها اولاد بقى اولاده اهم من ولاد مراته. فالنهارده بدات هي تنشق. على فكرة ما لا هو ده اللي انتوا بيتكلم صح بتفرضوه دي جدا. دي فطرة. فرضيات. دي فطرة. دي فرضيات. انا اذا كنت انا اتجوزتها وانا يعني براعي لو ما اولادها خلفش هيبقى ثانية حنين واحدة يا على فندم. أولادها. يعني إذا انت كنت أنا مع براعي يا استاذه أولادها، نيفين، براعي يعني أولاد- انت ما أنا مع بقول اذا لحضرتك. سقطت الحضانه عن الزوجه لا مش تسقط. من انا مش حقها. مع اسقاط الحضانه. لا خالص. تسقط ليه؟ لا انا عايزه الاول ادرس الحاله. ايه هي الحاله؟ انا نفس اللي انت قلته بتقولي من الشيء شويه. ونقيضه لا على لا لا فكرة. لا أنا الشيء لا هسأل- مش شيء ونقيض يا فندم. أنا انا هسأل هقول أستاذ لحضرتك أيمن سؤال. اديني يا فرصه أستاذ اكمل أيمن، الفكره وانا اقول لك ان مش ربنا الشيء
شيء يطول في ونقيض. عمرك. لحظه واحده بص يا أستاذة فندم، نبيل. بص يا فندم، ربنا يطول في هي عمرك. لو هي انت القاعده حضرتك بتقول ايه؟ هل هي ام صالحه لا بعد الشر وهي طب بتراعي؟ لحظه بس، لحظه طب اسأل ما انا السؤال مش عارفه لا. اكمل فكرتي، لا، انا كده ما انت- مظلوم. انت- طب لا انت انا مثلا محتاجه لا لا وانت لا انا عايش. نصيب اتنين في الكلام. لا لحظه بس، وانت عايش ودلوقتي خيرت بانك انت دلوقتي طبعا ان مثلا القانون عطى ايه فرضيه انك انت تعمل وصيه تعملها مثلا لاخوك ولا لزوجتك؟ لزوجتي طبعا.
قطعا ممتاز جدا. قطعا. ممتاز مش كل الناس جدا. بتفكر كده. بالظبط. مش كل الناس بتفكر يبقى لا، فكره أنا والقانون عندي حاجة. والقانون الناس اللي عندي حاجة. بيتضمن بص ده. انا عندي حاله القانون ممكن بيتضمن ده. اعرضها يبقى وفي نفس خلينا الوقت ندخل- عندي سؤال عايز اساله. هندخل يا آلية أستاذ محمد، جميلة. انا عندي حاله عايزه نكمل اعرضها سؤال. لا، وفي خلينا نفس بس الوقت نكمل معانا النقطة دي. ما انا طيب. بعد عشان حضرتك. وقتي وعندي حالة اسئله هعرضها كتير يا وسؤال جماعه. هسأله. ماشي. أنا والله هغطي لكم طيب. كل الاسئله اللي في بص يا دماغكم. أيمن. استاذ محمد، آلية فكرة اللي انت قلته ده جميل جدا، بس النهارده انت حطيت فرضيات. هل انت مع فكرة انك انت يكون في وصية موثقة تحل كل هذا اللغط وتحل هذا العبث؟ انا مش محتاج اغير في نصوص انتقلت من 4 مذاهب باجماع الاراء كلها فيما يتعلق بان الولاية الاصل فيها للاب، الولايه الماليه طبعاً، ولي او طبيعي. الولي طبعاً، الطبيعي ولي طبيعي ده لا او يحجب حتى في ولاية الولايه الأب. التعليميه زي ما ايمن طبعاً، قال لك والجد كده. طبيعي. هو كلام الأب ايمن صح. لا، والجد الأب ولي والعم. طبيعي. الوصايه ده الوصايه على حتى المال. الولايه الوصاية. التعليميه اللي الوصاية ايمن تطرق أضعف ليها من هو الولاية. كلامه منطقي 100% ان الولايه الاصل فيها ان هي للاب والاستثناء ولي أن طبيعي يا تنتقل- فندم، ولا أن يحجب ولاية تنتقل الأب للأم. أي شيء. لكن فكره ان الام بقى زي ما انت قلت، لا، الام اللي بس بتصرف والام اللي بس بتمشي خلينا المدرسه، نتفق. بس الاب هو اللي خلينا نتفق بيصرف. لما بينفصلوا لو معاه شهاده الطلاق شهاده طلاق تقدر هي اللي تبقى معاها الولايه التعليميه على ليه طول. يا فندم؟ عشان وتنتقل معاها ليها. الحضانه. قولاً يا استاذ واحداً، محمد مش ده عايزين حتى من غير نناقض روحنا طلاق. يا استاذ محمد. ده حتى من غير احنا طلاق. مش لا، عايزين هروح نناقض والله روحنا. احنا بننط ليه دلوقتي مش في عايزين الكلام. نناقض روحنا؟ لان هي لما بتنفصل ليها الحضانه، فطبيعي والأول إن أنا المغالاة لازم أديها يا استاذ الولاية. محمد، انا هديها الحضانه وآخد المغالاة يا الولاية. استاذ محمد في فكره ان الوصي يستطيع انه يفعل ما يشاء باموال القصر. اللي صورها هل دي المسلسل مغالطه؟ بتشوف ان هي فيها مغالطه كبيره؟ مغالطه زي مغالطه لما قالت لها كملي من القطر من دمياط لبورسعيد. ما هو ما فيش وهو قطر مفيش- اصلا من دمياط لبورسعيد. بالظبط، عشان يعدي بقى من غرب النيل لشرق النيل. ده هو المغالطه الحقيقيه اللي حصلت في المسلسل، هو واقع المسلسل وان هي في جسد. النهايه الفنانه منى زكي مع مبدعة. السيناريو انا مش بتشتغله يعني. ناقد فني، مبدعة. انا مش يعني ناقد اللي مبدعة. بيكتب كاتب السيناريو ايا ما يكون. فالموضوع كان محتاج مراجعه شويه فكره يعني. التعاطف فكره التعاطف اللي خلقها المسلسل. انا محمد نزار كمحامي اقدر اعمل عمل درامي يجسد لي على النقيض لهذا العمل، مسلسل يتعاطف معاه الملايين من لا بس اقول لك على حاجه. يعني انت شايف ان هي مغالطه؟ المسلسل مغربها. لا أستاذ لا محمد، هي التعاطف مغالطة؟ بتاع المسلسل نعم. حقيقي واقعي مغالطة وعلى قولاً ارض واحداً. الواقع. أنت لكن عارفة زي التجسس- إيه؟ الحسب يا فندم عنده قواعد صارمه وعنده في صرف طبعا. طب يا طبعاً. استاذ انفين، الماده 15 من القانون 119 بتقول انه لا يجوز للجد بغير اذن المحكمه التصرف في مال القاصر ولا الصلح عليه ولا التنازل. انا بقرا لك نص الماده عن ده الكلام بقى اللي المسلسل أو جابه غلط إضعافه. كله. جابوا غلط. طب لازم- ايه اللي لازم- يخلينا نقول لازم إذن النيابة بقى الحزبية. الوصايه للام؟ ما هو الوصايه للام لان انا مش ما هفضل. القانون هنا ما حاكم انا هقول لك أهو. بقى لا هقول لك لا بس انا بس محتاجه اكمل الفكره. لا، قولي لي- دلوقتي قولي لي الحضانه ليه؟ ليها ما وبعد القانون بيقول الوفاه كده. خدت ولايه تعليم معاها ولايه تعليميه. طب انا دلوقتي انا اللي براعي أستاذ الصغار. نبيل، هقول ثانية سؤال واحدة، كده. أنا هقول ولاية لك- لا تعليمية انا دلوقتي فاهمه أنا بتكلم السؤال. على نص الولاية. الماده هكمل. واضح. ما هو الوصاية. نص الماده محتاج تعديل. يعني هقول لك الجد ليه. الجد محكوم. كل الناس محكومه. لكن النيابه ويتحبس كمان. الحزبيه بيتنازل. النيابه الحزبيه حاكمه كل الناس. بيتنازل الأم اي عند تصرف الوصاية. في مال الصغار لازم يكون باذن من النيابه الحزبيه. ولكن دلوقتي انا اللي معايا الصغار وانا اللي براعي شؤون الصغار. انا عارفه ابني المفروض ياخد درس في ايه، ابني المفروض يلعب تمرين ايه، ابني هيخش تخلطي كليه. ليه بين لا الولايه لا التعليميه لا مال والوصايه؟ يا لا، فندم لا، يا لا. فندم مال الوصاية انا المالية. لو كملت فكرتي سؤالها أنا مهم. هعرف الماليه أوصي. ومال اللي بتقوليه يا لا أستاذ. لا لا أنا- مهم أنا جدا. لما لا هي يكون معايا بتتكلم صح، فلوس، هي انا بتتكلم هعرف صح. يعني هي اوظف دلوقتي الفلوس مع الصغار. مش- آه. هي انا اللي دلوقتي- هعرف اصرف. انا يعني اللي شايفه مصلحه ولادي فين. قصدها مصلحه شيك ولادي يعني فين يا أستاذ محمد دلوقتي. الكلام ده ما بيحصلش. لا لا، بيستخدموا الاولاد ورق الضغط وبالذات مش كل الناس. في التعليم. لا مش كل الناس. لا ده مش احنا كل ده الناس. احنا اغلب لا، الناس بتشوف القضايا لا، دي هو يا فندم. 70% من من الامهات يعني يعني هو محامي وعنده قضايا بالشكل ده ما يعني. كلنا عندنا قضايا. لكن هي بتنتصر لبني جنسها. لا يا فندم. يستخدموا لا يا ورقه فندم. التعليم كورقه ضغط وبتودي الولد مدارس لا فوق طاقة ده شق ويسار. اخر. دي لما تكون طب منفصله هجا- وهو مجحف. يا أيمن. هي علشان خاطر منفصله ايمن وهو هجاوبها انا مجحف. هجاوبها انا نفسياً استاذ محمد. انا ممكن ومادياً. سؤالها أيوة. لا ما سؤالها أنا هقول لك. منطقي. بص يا استاذ نبيل، اتفضل سيدي. حضرتك دلوقتي النهارده بتقولي ان هو متطلبات الولاد كتار، ودي هي لا تملك فيها ان هي تتحصل على الاموال من النيابه الحزبيه باعتبار ان الجد هو الوصي عليهم. لا صح؟ ما قلتش كده. مش لا عارفه تجيب انا اموال قلت ليهم. انا اللي برعى الولاد فانا اللي عارفه مصلحتهم ايه وانا اللي عارفه المفروض ممتاز ينفقوا جدا. في ايه. فالمفروض انا طب معايا ابني الجد اللي ما أكمل بقى عملش الفكرة. ده هي من حقها انا ان هي معايا تعزله. الفكره. انا ايه انا المفروض انا شايفه ان ابني ياخد درس. هنا بقى المسلسل حط سبوت على ده صح. ابني هيروح المدرسه وياخد درس. جه الجد قال لك ايه لا ملوش لازمه ينزل الورشه ويتعلم حلو ليلة. جدا. انا اللي لا أعمل إيه ده؟ انا اللي بربي يا الولد. فندم ابواب انا اللي النيابه بربي سرايا الولد النيابه فانا اللي مفتوحه عارفه ليه؟ مصلحه الولد احنا فين. محامين. انت حضرتك انت كبير تقدمي في طلب السن للنيابه مع كامل الحزبيه احترامي وتقولي
خريج، ان انت كبير في المصلحه السن، ممكن الفضلى تكون وقعت منك للصغير الحتة هي دي. اقول لك كذا. مكتبنا انا عايز ابني متعلم، انت عايز ابني صنايعي. مكتبنا اسقط مع احترامي أما طبعا مكتبنا للصناعيه، اسقط ولكن الوصايه عن اجداد كتير جدا كان عندهم الست الست حالات من الغلبانه الظلم. والست تمام؟ الغير مقتدره، لكن خلي انا بالك، ضد يعني انت فكره عايز تقول لي التعميم. ان واحده ست بنفس ليفل المعيشه اللي عايشاه منى زكي في المسلسل هي هتقدر تخش مكتب محامي وتصرف فلوس علشان تقدر يا فندم؟ تروح لا، للمجلس القومي لا، للمرأة. معلش ما شاء معلش. الله طب انت يعني ليه انتوا بتخليها عندكم تعاني؟ المجلس ما القومي دي للمرأة مشقه، يقدر دي يجيب لها بدل مشقه محامي قويه 20. هل معانا أنا- معانا هل أنا معانا مش كفاية اتصال عليا تليفوني. معانا مين يا ال- جماعه؟ معانا مين؟ محمد من القاهره. استاذ محمد مساء الخير. مساء النور. الو. اهلا يا استاذ محمد، اهلا اهلا بيك. بحضرتك. اكلم بس الاستاذه نسيم بس عايز بس انت على استفهم الهوا، حاجه اتفضل يعني. قول اللي عندك في عجاله، اتفضل. ماشي. هي بتتكلم عن الوصايه تكون للست بعد وفاه الرجل. ايوه. طب في حاله زواجها هي برضه هي بتطالب الوصايه تكون معاها؟ اه يا فندم، آه، بطالب انها تكون بتطالب. طب معايا. افرضنا حضرتك اتجوزتي واحد، معلش حبيتي واحد واتجوزتيه على قد حاله، خلفتي منه ولد، والراجل الثاني اللي توفى كان عايش في الخليج ولا وكان عنده ميراث لاولاده هتفرقي ازاي بين الاولاد؟ ده مش هفرق هيقدر يدخل إزاي؟ ابنه مدرسه الاتنين خاصه. ولادك يا هل فندم. هتاخدي من ده وتحطي في ده؟ ولا انت بتقيسي الاتنين حياتك ولادك. على الاثنين المسلسلات؟ ولادي، لكن انا من بقول فكره واحد عامل مسلسل ولا روائي هتصرفي على ابنك هتبقى دي جديد حياتنا. من فلوس ولادك؟ ما من تقدرش فلوس لا، لا. المجلس لا، الحزبي لا، طبعا. هتقسمي ازاي بين اولادك؟ هتفرقي بينهم؟ المجلس قيود الحزبي كتير. يا خلينا انت نسمع هتفرقي بينهم؟ الراجل، خلينا مش نسمع هتقدر الراجل، تصرف على يعني هي على هتفرق الولد بينهم؟ التاني. خلينا نسمعه. طيب لا هي ثواني بس، تقدر يعني هي أيمن، متجوزه تقدر. اتجوزت واحد على لا، قد لا، حاله، لا، أنا بس عندي هو كويس إجابة وعلى قد وخلاص. حاله تقدر. وهي ست كويسه وهو ظروفه وحشه، أيوة. هتصرف عليه من فلوس الاولاد ولا هتسيبه يشحت؟ الوضع ايه؟ انت لا راجل يا فندم، محترم، لا لا سؤالك يا فندم. مهم أنا جدا. هقول مهم يا لحضرتك، أستاذ. انا حطيت لا، لا، ده قاعدة، كلام انا مرد حطيت عليه، قاعدة. كلام انا مرد قلت عليه. الاول السؤال اذا ليكي. كانت هي امرأة صالحة وبتراعي شؤون يا ست الصغار. صالحه، كل السيدات صالحه، بس انت عندك ولد منه واولادك واحد، انت هتصرفي هتخلي اثنين في مدرسه خاصه والثاني يخش مدرسه حكوميه ولا تعملي ايه؟ يا الاتنين فندم ولاد. اللي ام انا خلفته من هتفرقي الجديد بينهم؟ الاب مسؤول عنه، والقديم ده ماله؟ مش أنا مش عارفة. قادر ابوهم المفروض الجديد إن انت أنا ما خدتيه أخالفش. مش قادر غير على قد مقتدر حاله، بيقول لك هتعملي ايه؟ هل هتسيبي جوزك الغير مقتدر مش تقفي جنبه وهتسيبي هت- ابنك؟ هت- لا، هت- هقف جنبه ولا بشغلي، مش بفلوس القاص. أنت أنا مش اللي قادر بقف جنبه يا ستي، بشغلي. انت هتقدري تصرفي من دي شغلك، أمانة. ما هيبقى برضه هنا لا غلط. لا لا، دي ما هي امانه يا ممكن فندم. هتدي تصرف هتدي ابنها. الطفل الثالث يا من استاذ فلوسك، يا من جماعه فلوسك كلنا ازاي؟ بنتكلم، للقاص. كلنا انت بنتكلم. بتتكلمي ازاي اصلا؟ إيه ده؟ بتقولي بتتكلمي ازاي؟ انت تحسبيها ازاي؟ احسبها زي ما احسبها يا فندم لو يعني سمحت. هنا اولادك إيه ده؟ اولادك اللي باباهم شيء عمره كله وتوفى في غربه، مدخلهم مدرسه مثلا بيدفعوا لهم 40,000 جنيه قلت لحضرتك والتاني مش إن معاه 3000 المجلس جنيه، الحزبي هو هتدخليه اللي ازاي بيقرر معاهم؟ كمية الصرف يا استاذ ايمن ولازم هرد يكون انا عليك. محقق نتيجة هقول لك للولد انت واستاذ الأولاني. نفيل، لا، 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 أنا ما هي هقول- ممكن أنا هقول له الام هي- بطريقه التحايل تاخد فلوس ما تقدرش. من المجلس الحزبي وارد. وتصرفها. لا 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 وتقسمها ما لا، بين كله لا، لا، ولادك. وارد. بشهادة، كله لا، لا، ماشي، لا، مش بنوع من كله المغالطه. كله هقول اشكرك لك يا حاجة. استاذ خلي بالك، محمد، اي اشكرك. حد بيعمل زي ما بلاغ نقول لك. للمجلس ممكن الحزبي في نستعرض الام بس هي النقطة ممكن دي؟ تتحبس. قول يا استاذ محمد. بص، هو الراجل ده اثر نقطه جميله جدا. طبعا. هو قال عن فطره، انت ليه اخدتيها بمحمل شخصنتيها ليه؟ لا بص هقول لك على حاجه، هي فكره العاطفه أنا او ما فكره، شخصنتش لا، او فكره تأنيب الضمير، انت ما او منفعلة عنديش ليه؟ المشكله دي. او فكره انت عودتي ولادك حتى في البيت، حتى لو الاثنين كده، ان ده اخوك، انك انت ما تحرمش اخوك من اي حاجه، انكم انتوا تطلعوا ما فيش نوع من الفرقه بينكم، فانت اخدتي ان الموضوع الاثنين ولادك وعاطفه الامومه ما لا، دي فرقتش في أستاذ النقطة دي. محمد. لا لا لا، دي عشان أمانة. حتى لو أنا مش عندي كلنا حتى عمر، لو- مش كلنا لا، عمر لا، بن أنا عندي الخطاب. أستاذ حتى لو- محمد، لو هي حتى مش لو أمينة. أطيل. تماما لو يا هي أستاذ مش محمد. في هنا أمينة، نقطة أنا مالي مهمة الصغير، هي جدا مش عايز أقولها هتعملها ليك في يا أي أستاذ أيمن. اتفضل إيه يا فندم. هي؟ المادة 39 بتوضح إن هيمنة الجد وطريقة التحكم، شوف أنا برجعكم تاني، والتجبر والنفوذ اللي أنت بتتكلم عنها والأستاذ أيمن كان من شوية بيتكلم عنها، عزل فوري. اللي صورها لنا المسلسل ليس بهذه الطريقة، وقال لك إن في قيود وضعتها المادة على الوصي وما لا يجوز من تصرفات. ده أكيد طبعا. ليه بنشيطن الجد؟ بصراحة أنت عايز رأيي بصراحة، وإحنا متعودين في يا خط فندم أنت على أحمر الهوا، أنت إن بتكلم إحنا الناس مش نتكلم بتقول لي أنا. بصراحة غالبا في أغلب الأحوال غالبا ما بيكون الجد متشيطن ويكون مش قادر على هذه غالباً. المهمة وبيحاول إن هو يقتص من مال الصغار هو في أغلب غالبا الأحوال. يا أستاذ محمد. غالبا في كل أغلب هقول القضايا لك اللي على أنا حاجه، شفتها. انا مش هتفق مع استاذ ايمن في النقطه ديت لعده لا، دي أمراض. حقيقة. لا، هقول لك ليه دي بقى، حقيقة هقول لك يا ليه، أستاذ هقول لك محمد. ليه. اول حاجه هو بيحاول ان هو يحتوي الام معاه، تمام؟ ليه؟ لان اصلا كده كده هو مش عايزها تتجوز، هو مش عايزها تخرج بره نطاق العيله، دي نقطه. النقطه الثانيه ان فكره
اموال القاصر زي ما قلنا ان في عمليه جرد وفي قيود لصيقه وفي رقابه شديده من النيابه الحزبيه على الاموال سواء كانت عقارات او منقولات تدر اموال او دخل للصغير. فكره المحاسبه او فكره الجرد اللي بيتعمل كل فتره من النيابه العامه وبتحدد جلسات لده، وكلنا بنشوف ان لازم تقدم اذا كانت اكثر من 500 جنيه لازم يتعمل جرد تمام. لهذه الاموال. النيابه بتبدا تصرف بناء على الشيكات. فكره ان الام بتكون بعيده عن الجد، لا، الواقع العمل في حاله الوفاه، لكن لو في حالات طلاق انا ضد فكره ان تكون في نوع من الوصايه، لانه هو عايش مش بتخليش تشوف عياله، هو فبالتالي ما ازاي بيصرفش بعد بقى، ما ما ماتوا تاخدناش لحته هيكون تاني. هو ما أتباع على بيصرفش. امواله. بص انا هقول ما لحضرتك على كملتش حاجه، فكرته. بس عشان نحط حد الجد- ثواني يا استاذ الجد ايمن بعد بيشيطن إذنك. ليه؟ عشان نحط حد لأن- النقطه دي، لو هي قالت مش هتشوف ولادك اذا يبقى انت دخلتها محكمه وما بتصرفش على صغارك. فتاخد امواله فنديها امواله. لا ما نديهاش أمال امواله. نعمل إيه؟ يا فندم هي ما بتاخدش امواله وتروح تسهر بيها زي ما حضرتك قلت، هي بتاخد تصرف على صغار. هو انت مستهون بمصاريف الصغار؟ طب ما الجد في بيصرف على مدرسة الصغار، وفي على دروس اولاد وفي ولاده. تدريب وفي رعايه وفي عنايه وصحيه. يعني هو الجد بياخدها يا يسهر فندم- بيها يا فندم مش بص انا عايزه اقول لك ولا أنا- ياخدها يتجوز ما بيها؟ انا الفكره ده راجل الفكرة وصل إلى واحدة. يا أرذل أستاذ أيمن العمر بعد يعني. اذنك اتفضلي، الفكره واحده، اتفضلي هي يا ايه؟ كمل. انا اللي براعي الصغير، انا الاولى برعايه الصغير. اذا انا وجهه نظري في رعايه الصغير ان هو مثلا باضعف الايمان طب هياخد نقولها درس للجد دراسات. الام مثلا، نقولها للجد انا مش الاب. مضطره اروح اقعد مع الجد اقنعه قد ايه ماده الدراسات ماده صعبه، فانا محتاج ادي درس، فهو يقول لي لا انا إحنا مش قلنا هديله درس، الجد. فانا مش موافق. الجد طيب. غير مؤهل طب لهذه خليني غير الجد. مؤهل خلينا سنا أكلم- وغير مؤهل عقلا، لان هو مع كامل احترامي عقلياً كمان. اتربى في الزمن غير زمن الصغار. ساعات يا بيبقى فندم. كده جد. اه هو اتربى في زمن ساعات غير كده. الزمن. ليه بس هي لا؟ فكره الهيمنه بس عندنا بعد اذنك مجلس استاذ محمد هو- عشان ما تضحكش مجلس عليا. انا الدكاترة مثلا انا ثواني مثلا بس. عايز لا، اشتري ده لابني قلت لعبه، تصريح هو خطير. يا فندم. عايز اشتري لابني الجد غير موبايل مؤهل عقلياً. والجد عقلياً مش لأنه مش من يا مش استاذ عارف محمد إيه. بيقول إزاي لك الطفل- الاثنين بيقولوا ان الجد قد يكون مش مؤهل عقليا ايوه اساسا لانه فكره عشان سنه. مش بس عشان فكره الشيطنه وان هو عايزينها باموال ردك الزهد إيه بقى، يا أستاذ ما هو زين؟ بيجي عند فكرة سن معين الهيمنة. الزهد. طب ادونا عايز فرصه ياخد بس، مكان ادونا فرصه. ابنه لحظة يا في أيمن، بيته لحظة، ويحكم في لحظة. يا اخي ده المثل لا، لا. بيقول لك اعز الود ده كان ولد بص يا أستاذ زمان أيمن. احنا اتغيرنا بص كتير يا يا أستاذ يعني محمد عن الستات زمان. بتاعت زمان امينه بتاعت سي السيد موجوده دلوقتي؟ لا أو- لا بس لا. انا عندي ستات بس في بتراعي الأغلبية اللي إحنا الاطفال، شفناها اذا كده. كانت بتطلق او اذا طيب كانت في حالات بتحمل، فبيبقى الطوارئ زي أولوياتها هي الازمات فكرة- الصحيه، في حالات الطوارئ زي الازمات الصحيه إحنا الام مش- بتضطر ان هي تستلف، لان طلب المجلس الحزبي بياخد وقت ما ياخدش وقت كبير و قوي ولو عيد كان دلوقتي. معاها عيد دلوقتي ولو وعايزة كان أكشف معاها وقت. الوصايه الماليه مش هتتعطل. لا مش هتتعطل. بتتفق في مع الكلام مشهد ده. في مشهد منى زكي عملته ان هي معهاش فلوس خالص ومش عارفه تشتغل ومش عارفه تجيب فلوس والولاد في البيت ما عندهمش اكل، فراحت البنك لان في شهاده باسم عشان بس الولد انت في الكل البنك هي مشت عشان غلط، تجيب هي فلوس. هربت يا فراح سيدي قال لها محمد، هي هربت من هربت الواقع اللي ليه يا المفترض فندم؟ البديهي تنتقد هربت قانونا. لان اخو الزوج يعمل ايه اخو خاطب الزوج؟ واحده وعايز يتجوز منحها ومش تدخل شغال النيابة، ومش منحها معاه تدخل فلوس، النيابة فعايز الحزبية. يحط ايده على مركب الولاد هو منحها علشان تدخل النيابة. يبيعها ويتجوز يا أستاذة بيها. نيفين، هو لحظة. ده مش اهدار لمال طب الصغير؟ نقطة نظام بس. ثانيه واحده، هو النهاردة- ده نقطة هو نظام يقدر رد يبيعها عليه. يا أستاذ هو ده أيمن. مش اهدار يقدر لمال الصغير. يبيعها. ما يقدرش. مش خلاص، هيبيعها، أمال إيه يا عشان أستاذة؟ يتباع مال هيشغلها. القاصر، عشان يتباع مال القاصر انت عارفه يا استاذ انا فاهمه. طب هيشغلها. هيشغلها المسلسل- وبفلوسها يتجوز. اذا هو ده مش المسلسل اهدار يا استاذه ما هو دي يقدر. قصه يا المسلسل. استاذه انت ومرة محاميه قصة قصه الحرب دي مسلسل. معمولة لا إزاي؟ لا لا في يا تحايل وفي أستاذة. تلاعب. لا لا مفيش تحايل. في لا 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 يا لا فندم، يا في تحايل أستاذ. وفي تلاعب. تحايل خالص، استاذه انت محدش يقدر. محاميه عايزه تقولي لي ان مركب تحت الوصايه الماليه تحت ما هي المجلس اتحبست الحزبي في الاخر لما في المركب الآخر اتحرقت. احنا مالناش هل- دعوه بالمسلسل، المركب احنا اتحرقت هي بنتكلم اتحبست. يا قانونا. ما هي دي استاذه الفكره. يا لا استاذه الفكره بتاعت الدراما دي احنا عايزه مش تقولي موافقين لي ان عليها. محمد. عم حقيقية. الاولاد هيقدر يبيعها بدون اذن لا مش طبعاً. هيبيعها، عايز يشغلها علشان مثلا رعاها. هل هيقدر- المبلغ هياخد منه جزء هل ليه هيقدر ياخد وجزء الدخل للصغار ده؟ ويشتغل ده يتجوز بالنيابة ما من فيهوش. مال الصغار. المسلسل- هل المسلسل طب ماشي، جاب طب لي؟ ما انا ما لسه تلجأ هشتكي للنيابة. ولسه هثبت. طب لحظة بس، لحظة. انا عايزه قول يا اشتكي استاذ وعايزه محمد اثبت. مش تلجأ للنيابه؟ لحظة. طبعاً. النهارده الست دي عملت ايه في المسلسل؟ هربت، خدت المركب وبدات ليه؟ تشتغل ليه بيها يا فندم؟ وجسد معاناه. ليه؟ طب لحظه، طب انا طب. ماليش دعوه بليه، انا راجل محامي. النهارده هل المسلسل جسد لي طرق باب القانون بان هي تدخل النيابه وتستعرض مشكلتها امام رؤساء النيابه في ان انا ست مش وصيه او ست مملكش النهارده اصرف على اولادي؟ فقامت النيابه قالت لها يلا يا ست اتفضلي مع السلامه، انت مالكيش عندنا لا ولايه ولا وصايه ولا اولاد ولا شيكات ولا اموال ولا ريع ولا تركات. حصل؟ لا. ما حصلش. يبقى دي مغالطه قانونيه وتزييف للحقائق. لو الوصايه مع النهارده حضرتك لو خدت الوصايه مع يا فندم، يا فندم انت لو خدتي الوصاية جانب غير قانوني. ما هو برضه حضرتك برضه وداد راحت اتجوزت واحد وهي اصلا برضه بخلع امريكاني،
فانا النهارده بقى يا حرام، فالنهارده لا القانون محتاج ان هو يتغير. طيب.
يا استاذه نيفين انا مش بستعرض القانون بالشكل ده أنا زي ما عايزة قلت بس- لحضرتك قبل طيب أنا هقول الهوا. لحضرتك احنا على- النهارده عايز انا يا أقول استاذ لك محمد يمكن عايزه اقول على حالات حاجه، انا عايزه فرديه. اقول حاجه. اتفضلي بس انا في عايزه عجاله لان عايزه انظر انتقل انا للولايه عايزه التعليميه فيها انظر كلام. انا عايزه انظر آه. لجزء كبير من الست المعيله، اذا كانت هي مطلقه او اذا كانت ارمله. فالست دي عندي نسبه كبيره من الستات بيبقى قلبي وروحي وصحتي وحياتي. انا بحب ولادي جدا، وولادي دول بالنسبه لي الدرجه الاولى. وانا بالنسبه اذا كنت مطلقه خدوا او منفصله مكتسبات. او مش ثانيه واحده بس، تمام. انا عايزه احط سبوت على نقطه مهمه جدا. فاهم؟ عجالة. الست اللي هي الست اللي هي كل حاجه في حياتها اولادها. تمام؟ طب اذا كانت هي مطلقه او اذا كانت ارمله فهي ما عندهاش سلطه على مال الولاد. طب ما وهي تاخدونا تحت نفسها- مظلتكم احنا ما أنا كمان. عايزة هو مش أنظر ناقص غير لها. حاجه أنا واحده. مش عايزة هو مش ناقص غير exception. حاجه واحده. أنا مش عايزة هو exception. مش ناقص أستاذ غير حاجه قاعدة واحده في بتقول قوانين إيه؟ الاحوال يا الشخصيه. استاذ عشان جماعة وقت سواء الرجال تحت وقت مظلتكم يا وخلاص. جماعه انتوا حطونا الولايه كرجال التعليميه تحت الوصاية. احنا حطونا تحت لا يا الوصايه فندم تحت احنا ما طالبناش مظلتكم. كده. طب قالوا لي اذا دخل كانت اتنين أهو، اذا هم كانت تحت الام الوصاية. هي طب عمود معين. البيت طب فالراجل عايز هو تلعب كل زوج. البيت. واصرفوا علينا لا بقى. لا اذا كانت واصرفوا علينا. الام هي عمود البيت فالراجل هو كل البيت. لو الام عمود فين بقى؟ فالراجل واقع هو الحمل كل بيقول البيت. كده. واقع الحمل بيقول ده. طب انا طب عايزه الله أكبر طب من انا الكلام ده. عايزه اسال الشعارات سؤال. دي ولا ايه؟ لا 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 مش شعارات. انا هسال سؤال. انا عايزه زي ما في مجلس حزبي بيحاسب الام الارمله على مال اولادها لو انفقتها. طب ما هو بيحاسب انا عايزه الجد. قانون بيحاسب الجد، ثانيه بيحاسب واحده يا استاذ العم، محمد. بيحاسب أي حاجة. لا انا عايزه قانون يحاسب الاب السفيه، يحاسب الاب اللي بيرمي موجود. ولاده، موجود. يحاسب الاب اللي عايش مع موجود يا اولاده فندم. طب ما وبيصرف. موجود. استنى. ازاي؟ لا بس القانون ده القانونية. مراد. محمد لازم نرد لو على هو النقطة قاعد دي. في رد يا أستاذ البيت محمد. بص يا وبيصرف أستاذ من محمد. المخدرات محمد، وعمال رد عليها يشرب السؤال. مخدرات. رد عليها يا استاذ محمد. وانا عايز قانون يحاسب لي الست اللي بتخرج بدون اذن جوزها، وعايز قانون يحاسب لي الست الناشز، مش وعايز هنخلص الست اللي بقى. بتغلط في جوزها، وعايز 50,000 حاجه. لا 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 انا غير موافقه. هقول لك ليه. لو انت كراجل يعني الست تراجعت تعمل اللي هي كام عايزاه. خطوه وتنازلت عن مكانتك ربنا كراجل ما سقف. تطلبش أيوة. مني ان انا ارجعها لك. طيب يا استاذ يبقى نبيل. ارجعها معلش. بقى بالعنف هي بقى ما- ولا إيه؟ لا، لا، الولايه لا، التعليميه لا، مفيش الولايه عنف. التعليميه على التعليمية. الطفل للحاضن دون يعني حاجه لصدور حكم قضائي. ماشي. الولايه التعليميه بتكون للحاضن دون صدور حكم قضائي زي ما القانون ما بيقول. البعض هنا بيطالب ان تكون الولايه التعليميه للاب في حاله الانفصال، وانها تكون الحقيقه غير مقيده بمين الحاضن. بتتفق مع الكلام ده انها تروح للاب؟ بص انا عايزه لا، ادي بتتفقي انها تروح للاب لا في حاله طبعاً. الانفصال؟ لا طبعا لا طبعا ليه؟ طبعا إيه، هقول ملهاش لك أي ليه. قيمة. هقول لك وجهة ليه نظرك. يا خليها فندم. تكمل هقول وجهة لك إحنا ليه. ملناش طب قيمة. انا يعني بجد انا لو انا جاوبت اخد خليها تكمل فرصه وجهة نظرك. لا ليه؟ لا اشرح ليه؟ وجهه نظري ما أنا ايه اللي بسألك هسكت لا ليه؟ اشرحي. هقول- اشرحي. ما ينفعش تمشي طريق وعكسه. يعني ما ينفعش تقول لي ايه هي حاضنه والحضانه ليها والولايه للاب. الاب في حين إن بيتابع هم ابنه في مقطعين بعض المدرسه. في المحاكم. تعليمية. ما هي الحضانه ليها تبقى طب الولايه وانت ايه اللي ليها. يوديكي تشوفي دروس وتحضري مجلس اباء وهو وتتعبي يعني نفسك؟ بيروح لو هي على ذمته؟ بيروح لا ما والله. بيروحش يا امال مين اللي فندم. بيروح؟ ما طب بيروح. هجاوبك أنا يا أستاذ 60% محمد من بقى. الاباء هقول لك ما يعرفش للراجل ابنه في سنه ليه؟ كام. بص يا استاذ محمد، الواقع العملي واستاذ نيفين تعلم الكلام ده، واستاذ ايمن يعلم الكلام ده كويس جدا. الست بتعمل ايه؟ انا عشان هطلع عين اهلك سوري في اللفظ هروح ادخله مدارس انترناشونال. انا معايا ناس قسما بالله وانا معايا 3 دقايق. داخله 3500 جنيه مطالبه ان هي تدفع 40,000 جنيه مدارس خاصه. الام بتنقل الولد تدخله المدارس اللي هي عايزاها، ويجي اللي يقول لك قدره ويسار، ويطلع حكم مصاريف التعليم على الاب ولو ما سددش بيتحبس. اجمل بس في لا الحتة لا أنا ما نقطة من اتكلمتش أول خالص السطر. أنا النهاردة هرد يعني. على دي وأسكت. انت- نقطة من أول السطر. انت أنا هرد على خدتي أستاذ الحلقة محمد كلها وأسكت. لحسابك. معلش لا ماشي. هي نقطة من أول السطر. بتضحك عشان لو هو من أول تسكتك. كأب. بص إحنا ما عندناش في مجتمعنا فكرة الاختلاف. لو إحنا اختلفنا مش أعداء. ايوه. إحنا لو اختلفنا حقي وحقك والموضوع بيمشي بمنتهى الهدوء. لكن فكرة الاختلاف في إيه؟ أدام أنا هطلقك في أو أنا عجالة هسيبك. عشان معايا 3 فاهم؟ دقايق يا أكمل بقى جماعه. الفكرة. لو أنا دقايق، هطلقك 3 أو أنا دقايق. هسيبك يبقى أنا لا هصرف عليكي ولا هصرف على الولاد ولا هتشوفي مني مليم احمر. ادام انت مش هتشوفي مني مليم احمر هي دخلت المحكمه. ادام انت سمحت كراجل ان هي تخش المحكمه عشان هي تحط كل السيف على الستات اللي رقبتك دخلت عشان المحكمة تصرف على دخلت ابنها عشان مالكش الراجل ما حق. صرفش عليها. بصي مفيش مالكش ست حق. كانت مفيش ست دخلت الراجل المحكمة المحكمه. كده. لا ما هي غير مضطره. مشاكل. هي بص احنا في عايزين يا قاعده فندم الشواذ. انا مش فعلا هتكلم في تعديل. الشواذ انا عايز بس هتكلم اشرح في بس القاعده. حته صغيره في الولايه اتفضل، التعليميه. اتفضل. الولايه التعليميه في بعض الدوائر ما بتديهاش للزوجه اذا كانت لسه لسه ما كانتش مطلقه يعني. لا لكن ده في القانون. نزاع. ده القانون. لكن ما ده لا حد أنا هقول لحضرتك الحكم القانون. قاطع. في قانون وغير مفعل. طب بتروح بص ترفع عجالة قضيه يا يا عم فندم. ايمن ترفع وتاخد- دعوه بسيطه خالص اسمها امر وقتي قدام قاضي الامور المستعجله في محكمه الاسره. طيب. بتقول في رغم نزاعات. ان القانون آه. قال ان في حاله الانفصال وحاله الطلاق القانون بيقول ان هي بقوه القانون ليها الولايه. هعتبر ده كلمات اخيره، خد بالك. ايوه يا فندم. دي كلمتك لكن الاخيره. لكن احنا بنقول ايه؟ بتاخد الست الولايه التعليميه مش بس عشان مصلحه
لمصلحه الصغار، وان قانون الاسره مشرع للمصلحه الفضلى للصغار، بتكون عشان الكيد
للزوج. اه وبعدين في مشكله كمان في الولايه التعليميه، اما هي تاخد الاولاد ورق الضغط وتمنع الاولاد من التعليم، وعندنا صحيح. حالات بكده، وكنا كتير. شغالين مع بعض في قضايا زي دي يا استاذه نسرين، انا بتحرمهم. اعرف ولا عشان صحفي كمان ترفع زميلنا القضيه. زوجته مش عارف حتى يشوف بنته، أيوة. مش عارف حتى ما يقدرش أيوة، يدخل أيوة. مدرسه يشوفها في يقدرش المدرسه. يشوفها. طبعا. بتعملها ليه؟ بتعملها عشان الكيد للزوج، وعلشان وقت كمان خلص. وعلشان تقبل الدعوه لازم أستاذ يكون في محمد. شقاق وخلاف. كلمة ترفع أخيرة. القضايا. بص يا أستاذ إيمان، تنصح بايه؟ انا محتاج من سيادات المجتمع صعوبة. يهدأنا قليلا، أيوة. يظهرنا نوع من السلام الداخلي. أيوة. بلاش العين أبداً، الحمراء، لا بلاش يمكن بلاش العين الحمراء اللي طالعه على المجتمع بالعكس، كله، أنا بدور لان صوتي النتيجه، صوت أستاذ لان محمد. اقول لك على حاجه، بجد. لان على لان بقالة نهايه القلب. الحلقه. لان فكره كان في حمله زمان اسمها الولايه حقي، كان في الاغتصاب الزوجي، أيوة. كان في اجر الرضاعه. لا، اهدأنا، تروينا والزوجه مش الافعال، ملزمه، والزوجه مش ملزمه، والزوجه مش ملزمه. وفي الاخر عايزه الوصايه وجملة. وعايزه الولايه. والكارثه الكبيره بعد ان إذنك، ان يا ايها السيدات وبالذات سيدات مصر، ما تتحدوش علينا. رفقا بالرجال. بالرجال. استاذ محمد كده خلاص خلصت. اشكرك استاذ محمد شكراً، مزار شكراً. محمد النهارده شرفتني، اشكرك استاذ ايمن محفوظ محمد النهارده أشكرك يا شرفتني، فندم. اشكرك استاذ نبيل أشكرك أستاذ محمد. وجيه المحاميه شرفتوني. اشكركم مشاهدينا، وصلنا لنهايه حلقتنا لهذا اليوم. لكن قبل ما اختم انا الحقيقه نسيت اشكر زميلي الاستاذ سعد عطيه في الديكور، اللي هو كان دينامو الحقيقه تجهيز هذا الاستوديو لخط احمر خلال شهر رمضان. بشكره جدا هو وكل زملائي في قناه الحدث اللي هم قدموا كل ما لديهم من خبره لانجاح هذا البرنامج في هذا الموسم السادس له في شهر رمضان المعظم. تصبحوا على كل خير. كنت معكم محمد موسى، السلام عليكم.